السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، متتبعينا الأفاضل، الإخوة والأخوات، مرحبا بكم من جديد في قناة وكيل immobilier، ومرحبا بالمشتركين الجدد. اليوم إن شاء الله نشوف واحد السفلي باغا تباع. هاد السفلي متواجدة في عمارة R+3، كاينين جوج سفليات لتحت وكاين في كل طابق فيه 3 ديال الشقق. هاد العمارة متواجدة في التجزئة ديال القباج، كتضرب فيها الشمس مزيان، بالاخص من وراء الظهر كتضرب في la façade ديال الدار مزيان، وفي الصباح كتضرب من جهة la cour. المهم الاخوة والاخوات، هاد السفلي كتكون من 3 ديال الغرف، صالون، كاين واحد ال séjour هو هذا كيتفرج كما كتشاهدوا معايا في la vidéo. بالنسبة للدار زوينة صراحة، كاين جليج 50 على 50 compacto اللي كاين في الارضية، الصباغه ديال الخيال. المهم السفليه نقية وزوينه وفي نفس الوقت مهويه مزيان. فيها بالنسبة la façade فيها 3 ديال الشراجم كيف ما كتشاهدوا معايا. كاين واحد la cour بال grillage ديالو sécurisé، كاين حمام على الدخلة بالدوش ديالو بطبيعة الحال، كاين حمام في واحد ال chambre parentale. المهم الاخوة والاخوات، ال métrage ديالها 94 جفاف، 94 جفاف، الثمن 56 مليون. بطبيعة الحال هاد الثمن راه قابل للنقاش. اللي بغى هاد السفلية مرحبا يتواصل معنا عبر الرقم 06 15 33 67 69، فيه الواتساب بطبيعة الحال، وألف مرحبا بالجميع. المهم كيف ما كتشاهدوا معايا، هاد ال chambre فيه الحمام ديالو وال cuisine كيف ما شاهدتوا معايا راه équipée، فيها la hotte، فيه حمام، la plaque، ال four. المهم الاخوة والاخوات، نخليكم تكملوا الفيديو حتى الاخر باش تاخذوا فكرة عامة على هاد الشقة، والف مرحبا بالجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Porte blindée.